الليلة الشريفة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، وأنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر. اللهم اغفر لنا ذنوبنا في هذه الليلة الشريفة. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، وأنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير.